بالنسبة للسي دي الثاني نكبس عليها، نضغط على الدراسة. شفت دغري فتحت دكتور ايمن مناديلي، فتح الدراسة. هي فيديو، وهي فيديو تاني، وهي تالت، ننقل بيناتهم هون حتى فينا نشوف نعمل مسافة قياس معين. شو بدنا بنقدر نعمل. في لعب بال brightness كمان، هاي كلها موجودة بالبرنامج تبع الجهاز تبع السي.